D'accord. دونك مساء الخير. إذا ندخلو ديريكتومون في التقديم إن شاء الله. دونك كتعريف بسيط على واحد المسألة مهمة اللي كتبازي على لوبورتونيتي دياليس ولا لاندستري ولا هاد المنتوجات اللي هي موجودة واللي كتنتجوا منها شركة اكزيليس. فخصنا نعرفوا قبل علاش وشنو هما الأسس اللي اعتمدت عليهم الشركة باش تجات لينا واحد المنتوجات اللي هي فريمون كاع الناس اللي هما استهلكوها فهما كيلقاو نتائج جد فعالة. داكوغ. دونك أول حاجة خصنا نعرفوا بأن الميدان اللي اشتغلت فيه اكزيليس فهو ميدان متعلق بلا سونتي سيلولار، سكيفي متعلق بتو سكي صحة خلوية. داكوغ. دونك حنا كنعرفوا بأن الخلية ديالنا حاليا فهي كتشكل مشكل كبير حاليا بالنسبة لهاد لا بانديمي ديال كورونا. دونك سكيفي صبح كاع الغالبية ديال الناس فهما صبحوا عندهم واحد الدراية بهاد الإشكال ديال الصحة ديال الخلية ديالهم. دونك بالنسبة لسان بيلي د لا سونتي سيلولار فهما نقدروا نردوهم في 5 الأشياء. كنتكلم على هذا الكتاب ديال لا سونتي سيلولار جون ميدالو. فإلا قلبتو في أمازون غتلقاو الكتاب تقريبا راه كيدير شي 46 كونصا لو بري د أورو ولا دولار. دونك هذا الكتاب تكلم لهاد الخمسة الأشياء اللي دويت عليهم هما الأساسات والدعامات ديال الصحة ديال الخلية. الوغ بالنسبة لأول دعامة فهي لا ميكرو نوتريسيون ولا لي زابور جورناليير من الميكرو نوتريون اللي كتحتاجو من الخلية اللي كنعرفو حنا فيتامينات وأملاح معدنية فوالا لي زاسيد اميني. دونك هادو كاملين كيتسموا دي ميكرو نوتريون يعني اللي كتحتاجهم الخلية. حنا كنعرفو كيحتاجها الجسم. حنا طاغ دابا حاليا على خلية. مفهوم خلية شنو كتحتاج باش الجسم اللي هو متكون من الملايير ديال الخلايا باش يقدر يخدم ويعطينا كما نقولوا الفونكسيونمون ديالو ولا التطور ديالو يكون في اتجاه صحيح ايجابي. دونك الدعامة الثانية وهي لا ديتوكسيكاسيون او مسألة التخلص من السموم. قدرة هذه الخلية اللي هي حنا عندنا انها تخلص من السموم اللي هي كما نقولوا كتراكم عليها. دونك الطريقه الوحيده باش هذه الخليه هذه تقدر تخلص من ديك السموم اللي كتجمع فيها فهي كتحتاج سكون ابل لي زونتي اوكسيدون اللي غتعاونها باش تخلص من العامل الاكسده اللي كيصيبها. دونك الدعامه الثالثه فهي ليدغاتاسيون. الدعامه هذه فهي عندها علاقه بالماء بيغمون الماء. على هنا لا كاستيون هي اشنو نوعيه الماء اللي حنا كنشربو وبالمقابل شنو هي الحلول اللي جابت لنا اكزيليس باش تعطينا واحد الماء اللي هو كتبغيه الخليه. داكوغ. اللي هو اللي غيخلي التطور ديالها والعمل ديالها يكون سليم. دونك الدعامه الرابعه وهي لينيرجيزاسيون وهي طاقه الخليه. داكوغ. دونك طاقه الخليه فهي كتحتاج واحد النوعيه سكون ابل ديال لي ليبيد. دونك هاد النوعيه ديال لي ليبيد او المواد الدهنيه فهي مواد اللي كتعطيها واحد شويه الطاقه. داكوغ. نزيدو نكملوا الدعامه الخامسه. الدعامه الخامسه وهي الدعامه اللي كتعلق بالكومونيكاسيون او عمليه التواصل بين الخلايا او التواصل ما بين الخلايا. هذه العمليه ديال التواصل ما بين الخلايا فهي ما بين الاشياء المهمه اللي خصها تكون باش يكون عندنا تطور ممتاز بالنسبه لجسم الانسان. داكوغ. كتطور الخلايا ديالو بشكل سليم دون ما تعرض لعمليات كنسميوها عمليات الطفره في الانقسام ديال الخلايا. دونك باش تكون كومونيكاسيون مزيانه كيخص كما نقولوا تكون واحد المواد الاساسيه اللي غتساعد على لا كومونيكاسيون بليس في الجسم.
داكور. وكذلك بالنسبه للجهاز المناعتي ديالنا، الجهاز المناعتي ديالنا كيف ما كيعرف الجميع فبزاف الناس اللي هما حاليا تصابوا بالكورونا مي الانديس حتى كيتفاجئوا موراها بانه راه صافي سكي في كورونا دخلت لوكا الجهاز المناعه ديالو ما قدرش يتعرف عليها في الوقت المناسب وينوتراليزها داكور. دونك هنا كان واحد البطء كما نقولوا في لا كومونيكاسيون باش يخرجوا ديك لي زونتي كور يدوا خرجوا ولا لي زونتي فيروس. دونك بالنسبه للمشاكل اللي حنا كتعرضنا في حياتنا اليوميه فهي كنعرفوها حنا جميع. اولها التغذيه السريعه داكور. دونك التغذيه السريعه لي فاست فود والانسان ولات عنده ادمان داكور على الماكله اللي على برا داكور، لان فيها واحد لي كالوري طالعين، فيها شويه سكريات، يعني كيدار فيها شي حوايج اللي كتخلي لا بيرسون انه يتعرض بطريقه غير مباشره للادمان تناول هذه التغذيه على برا. التغذيه السريعه هي لو ستريس. لو ستريس من بين الاشياء اللي هي كتهدد لو كور ديالنا بصوت داكور. ستريس اوكسيداتيف ولا لو ستريس مثلا غير مع راسك مثلا. وانا من بعد غادي نتكلم لكم على الاسباب اللي كتؤدي لك لو ستريس بشكل مباشر. السبب المباشر الاول هو اشنو كتدخل المعده ديالك داكور. ابار لي بروبليم اللي كتكون اجتماعيه والمساله هذيك واحده. دونك لا بوليسيون فكلشي صباح كيعرف لا بوليسيون دابا سي بارتو. الناس ديال كازا كيعرفوا راسهم بانهم عايشين في مدينه جد مؤكسده، وإلا لاحظتوا حتى العامل ديال كورونا فتحرك بزاف في كازا. علاش؟ لان كانت فيها هاد ليفي ديال البوليسيون بزاف، كيف الاوكسيداسيون كانت كثيره بزاف في المدينه وحتى بانت في لومينيتي ديال الناس. الوغ السوجي اللي حنا بغينا نتكلموا عليه اليوم واللي سبقت لكم دوك الدعامات الخمسه اللي اشتغلت عليهم شركه اكزيليس باش تجاك لنا المنتوجات، خصنا نعرفوا لو سكري ديال سر النجاح هذه الشركه منين بدا. دونك سر النجاح هذه الشركه هذه بدا من هاد لا تكنولوجي ديال لي فوتو بيو رياكتور. كيف ما كتشوفوا في هذه الصوره عباره عن احواض فيها واحد الماء مرتبطه بواحد التكنولوجيا اللي هي كدير عمليات حسابيه وواحد لو سويفي وواحد المتابعه مكثفه بالنسبه للتكاثر ديال هذا المنتوج اللي هو سميتو لا سبيرولين اللي هو باللون الاخضر كما كيبان لكم في البلاصه. دونك هاد لا سبيرولين فاللي ما كيعرفهاش فهي عباره هي دايره بحال الا شتيها دايره بحال الحمى كغبره داكور. دونك هاد لاسبيرولين هي عباره عن طحالب مجهريه او عباره عن بكتيريا مجهريه فيها واحد المجموعه ديال المغذيات اللي كيحتاجها الجسم. يكفي انني غنحاول ندير معكم واحد واحد مقارنه ولا واحد ليتود اللي هي بسيطه، لان دابا اللي قدامكم كيبان لكم لا فيتامين بروتيين مينيرو لي زوليغو اليمون لي غليسيد ولي فيبر وهاد المسائل كامله. مي خصنا نعرفوا علاش هاد لاسبيرولين بالضبط داكور. اول حاجه سكو لو ام اس او المنظمه العالميه للصحه فهي صنفت هاد لاسبيرولين كمنقذ للبشريه في القرن ال21 وانها ان سوبر اليمون، يعني ما اعتبراتهاش حتى ان كومبليمون اليمونتير. غناخذوا مثال ديال 10 غرامات شنو كيكون مثلا ديال لاسبيرولين فيها. ف 10 ديال الغرامات فكنلقاو فيها ديك البروتيين، كنلقاو فيها ديك الجلوسيد كيف ما كتشوفوا هنا، فيها دي ليبيد، فيها دي فيبر اللي كيحتاجهم الامعاء، فيها دي مينيرو حتى هما داكوغ. حتى الا تكلمنا على سكون ابل بالنسبه للفيتامين، الفيتامينات حنا كنعرفوا الفيتامينات مي ما تصوروش شنو كيحتاج الجسم لهاد الفيتامينات. علاش بالضبط كيحتاج لهاد الفيتامين. مثلا فيتامين ا فكنلقاو لو نيميرو 1 اللي كاين في لاسبيرين فيتامين ا بيتا كاروتين. بيتا كاروتين فهو لابور جورناليير ملي كتاخذ غير 10 غرام ديال لاسبيرين فانت كتاخذ 1000%. يعني واحد العدد عشرات المرات داكشي اللي انت كتحتاجه يوميا. دونك شنو الدور ديالو هذا الفيتامين ا بيتا كاروتين؟ فالدور ديالو عنده دور مباشر مع النظر
ودور مباشر مع النمو بصفه عامه ديال الخلايا في الجسم. وستان مونتي اوكسيدون، فهو مضاد للاكسده بامتياز. يعني انت كتاخذ واحد لابور اللي هو ممتاز، كيعطي الاكتفاء الذاتي غير في 10 غرام من لاسبيرين، يعني شيء عظيم جدا. كنلقاو فيها لا فيتامين او حتى هو. دونك لا فيتامين او كلشي تيعرفو، غير هو لابور جورناليير اللي كيعطيوك في 10 غرام مثلا، فكيقدر يوصل حتى ل 10% من الحاجيات الجسم في اليوم. مازال ما كلا حتى شي حاجه، ما تغدى ما فطر ما تعشى، غير لو فات انه كياخذ 10 غرام ديال لاسبيرولين فكتعطيه داكور. فكتعطيه واحد تقريبا واحد 10% من الحاجيات ديالو اللي كيحتاجها في اليوم. ولا فيتامين او فاش كاين فيها سي ان انتي اوكسيدون تري فور داكور، اللي هو مضاد للشيخوخه. هذا هو اللي كيتسمى فيتامين مضاد للشيخوخه وتيقهر لينا الشيخوخه. دونك المعلومات فيه كثيره. باغ اكزومبل مثلا الا خدينا غير لا فيتامين مثلا بي 5 داكور. دونك لا فيتامين بي 5 فهو موجود في الاسبيرين داكور. شنو الدور ديالو لا فيتامين بي 5 بالنسبه لنا حنا في التغذيه اليوميه؟ فهو اللي كيقاوم لينا العياء ولو ستريس داكور، وكيحارب لينا داك كيما نقولوا شيخوخه الخلايا داك المعنى داكور. هذا الفيتامين بي 5 فهو موجود في الاسبيرين. الا تكلمنا مثلا على فيتامين بي 12 داكور، هذا فيتامين بي 12 فمعروفه الخصائص ديالو كتعرفوه مزيان. فشنو الفائده ديالو للجسم ديالنا؟ مع العلم ان التواجد ديالو في هذا الاسبيرين تواجد كبير، يعني كيعطي لابور جورناليير اللي كيحتاجو الجسم، كيعطي حتى 1000%، سكي فيه النومبر اللي هو ايكيفالون لذاك البيتا كاروتين اللي تكلمت لكم عليه قبيله، اللي كيعاون شويه في الفيزيون لا كبر في الشوف كرواسونس في الانتي اوكسيدون. دونك حتى لا فيتامين بي 12 تو نفس لابور جورناليير اللي كيحتاجو لنا الجسم فيه 1000%. و ميم طون الدور ديالو انه تيحبس لنا لا فاتيغ وتيعاون في لا سيركيلاسيون سانغان داكور. الدوره الدمويه تيعاون فيها مزيان وحتى في النمو. الوغ بالنسبه للفيتامينات الاخرى نقدروا نقولوا لا فيتامين كا مثلا. لا فيتامين كا اللي كاين في الاسبيرين كاين فيه داكشي اللي كيحتاجو الجسم كامل في النهار كامل داكور. دونك يعطي حتى 300 و 500% من لابور جورنالي على حساب هاد 10 غرام اللي حنا خدينا ليكزامبل ديالها دابا. دونك الدور ديالها سكو لا فيتامين لا فيتامين كا باردون اللي تكلمت لكم عليه، فهو كيحبس لنا داك تخثر الدم داكور، كيخلي الدم شويه يجرى داكور، وكيعاون حتى هو انك تخلص من علامات الشيخوخه اي انسي دو سويت. كاين حتى مثلا فيتامين اخر اللي هو مثلا الكروم. فكلشي صباح كيعرفو، وكيعطيك واحد لابور جورناليير اللي انت غتستافد منه تقريبا واحد 16% داكور. دونك هاد 16% ما تغديتي ما كليتي ما درتي حتى حاجه، لو فات انك كتاخذ 10 غرام ديال الاسبيرين فهي كتعطيك هاد لابور جورناليير ديال 16%. دونك بالنسبه دونك غنيه، فهي منجم ديال المعادن، منجم ديال لي بروتين، منجم ديال لي زاسيد اميني. تكلمنا باغ اكزومبل على لي زاسيد اميني اسونسيال. لي زاسيد اميني اسونسيال كنلقاو فيه بزاف. كنلقاو فيه مثلا الا خدينا ليكزومبل ديال لا ليزين داكور، ففي 10 غرام اللي حنا باقي مازال كندويو عليها فكتعطيك 36% داكشي اللي كيحتاجو الجسم ديالك في النهار كامل، ما كليتي والو داكور. دونك هاد الخصائص كامله فهي خصائص غير باش نعطيكم لامبورطونس والدور اللي كتلعبوا هاد لاسبيرولين ملي كتدخل انت في النظام الغذائي ديالك. يعني لو شوا ولا الاختيار ديال زيليس انك تاخذ هاد لاسبيرولين كالاساس اللي غادي يجمع ليها كاع داكشي اللي غادي تقدموا للزبائن ديالها. والاجمل من هاد الشيء هو انها ما خدماتهاش في دي باسان بالطريقه العاديه المعروفه اللي غيكونوا فيها دي ميثود ودي مسائل كامله وشي حوايج اللي غضر بالجسم داكور. فهي وجدات علينا في هاد لي فوتو بيورياكتور اللي كتشوفوهم هنا في الصوره باش تعطينا واحد لا بيورتي، واحد النقاوه داكور.
يعني انت ملي كتاخذ لاسبيرين كتاخذ جميع لي زافونتاج ديالها كما كتشوفوا لنا في الصوره. فكاين جوج هنا اللي هي في الاسفل، فهي كتشوفوا الكلوروفيل فيها قليل، عباره عن جوج نقاط جوج نقاط جوج نقاط. باركونتر الفوقانيه فهي عامره بالكلوروفيل وعامره بداكشي اللي كيحتاجو الجسم، لاطوج والماليا اللي كيحتاجو الجسم. كما سبق تكلمت لكم فهي 10 غرام، فهي كتعطيك داكشي كامل اللي انا سبق تكلمت لكم. داكوغ. هنا كاين واحد الطريقه اخرى ديال التجفيف، طريقه التجفيف بواحد التبريد. داكوغ. فهي ما كتعرضش هاد لاسبيرولين لواحد الحراره كبيره باش تستخرج لنا داك البودر اللي نتوما شفتوه. فهي كدير واحد البروسيدي دو سيشاج اللي هو على شكل تجفيف بلطف. داكوغ. وبالتالي فهي كتحافظ هاد لاسبيرولين على جميع المزايا المغذيه باش يستهلكها فوالا الزبون او لو كليون ديالنا او لو ديستريبيتور اكس باش يستافد من جميع المزايا كامله. الوغ بالنسبه لنا لاكام كزيليس فهي متنوعه وكثيره. دونك بالنسبه للكزيليس كما تكلمت لكم لاكس ديال ليدغاتاسيون فهي وجدت لنا دي برودوي اللي غادي يساعدونا على لا بون ليدغاتاسيون، الترطيب الجيد للجسم وللخلايا. بالنسبه للاسبيرين فاعطاتنا جميع المزايا اللي انا سبق تكلمت لكم عليها. فهي كتحفز المناعه، كتقوي الخلايا، النظر، يعني شفتوا بزاف د الحوايج. وانا صراحه ما بغيتش نزيد نكثر من المزايا، لان كاينه واحد لا فورماسيون كتكون يوم الخميس. هي كتكون فيها واحد التدقيق كبير بزاف، وكتسمعوا شي حوايج اللي ربما ما غتسمعهمش في هاد لا بريزونطاسيون. حنا كنحاولوا غير نلمحوا المنافع ديال هاد المنتوجات اللي وصلت لها كزيليس ومنين جات الاساسيات ديالها. يعني ماشي مساله بيغمون تجاريه، مي فريمون سي دو لا سيونس. داكوغ. اكتشافات علميه اللي هما محتاجها الجسم ديالنا حاليا في العالم. الوغ الاسبيرولين كيف ما سبق تكلمت لكم عليها، اذا بغيتي تاخذها كمنتوج عند كزيليس فكاين ثلاثه انواع. كاين غبره اللي شفتوها بيور بقحيه. داكوغ. كاين لو ناتورال جرين اللي هو سو فورم دي كابسول، وكاين لو ناتورال جرين هو سبيرولين عباره عن سائل. داكوغ. وكلهم لا بيو ديسبونيبيليتي، مجرد انك كتشربهم فالمنافع ديالهم ديريكتومون كيدوزو للخلايا وكيوصلوا للجسم ديالك. الوغ هنا كاين واحد لو سوكري اللي ما تكلمتش لكم عليه، في وسط هذاك اللي يخضر داك الكلوروفيل اللي نتوما كتشوفوا ديك الخضوره اللي طالعه في لاسبيرولين، فيوجد واحد الكنز كون ابيل لور بلو. داكوغ. او الذهب الازرق، هو عباره عن واحد البروتيين. داكوغ. كيساهم في عمليه التركيب الضوئي اللي كتقوم بها ولا فوتوسينتيز اللي كتقوم بها هاد لاسبيرولين، وفي نفس الوقت كيلعب واحد الدور ديال حمايه لاسبيرولين من التاكسد من لي زاتاك فيرال اللي كيكونوا دايرين بها في المحيط. دونك لاسبيرولين كما لا فيكوسيانين فهو بروتين ازرق. داكوغ. مهم. الغالب منا او لي ديستريبيتور اللي معنا فمن فات انهم بداو كيكونسوميو في الصباح، بداو كيعرفوا مزيان اشنو كيدير هذا البروتين ولا هاد لا فيكوسيانين اللي كاين في الجوهر او في الداخل ديال لاسبيرولين. داكوغ. دونك هاد الماده الزرقاء الدور ديالها واحد الدور عظيم جدا بالنسبه للمناعه. داكوغ. سكي في اون فوا كطرا التحرير ديال هاد لاسبيرولين من هاد لافيكوسيانين من لاسبيرولين، فالقيمه او الفعاليه ديالها او القوه الشفائيه ديال هاد البروتين ديال لافيكوسيانين فكتصبح 7000 مره اقوى من هاد الفائدات كامله اللي قلت لكم عليها ديال الاسبيرين. سكي في سي لو كور ولا فورس اللي كاينه في لاسبيرين. وهاد لا فيكوسيانين لافونتاج ديال لاسبيرين ديال اكزيليس سي كو كتعطيك كاع داك لابور جورناليير
وملي انت كتخلطها في الماء كتليبيري داك لافيكوسيانين لانها ساتوري عامره بلافيكوسيانين بهاد البروتينز. كيف انت لاسبيرولين اللي كتاخذها ديال اكزيليس سي لا بلو كومبليت او موند اللي ممكن تلقاها في العالم. داكور، عندها دي بروفي باردون، عندها شهادات، كاين دي تيمونياج ديال الناس اللي هما كيستهلكوها في المغرب وبرا المغرب، يعني فعاليه عظيمه جدا. دونك لافيكوسيانين فكنلقاو في هاد لي بوتاي، وكنلقاو حتى في الماتورا بلو اللي هو ديميتلاس ديال الياسار. دونك بالنسبه لافيكوسيانين اللي عندنا في المغرب فهي القاعه ديال النيل. داكور، ماتورا بلو اوريجينال 250 ملم. فلو دوزاج اللي هو ولا لابور لوتيليزاسيون ديال لافيكوسيانين كتستعمل واحد 16 ملغ شاك جور اجون في الصباح. داكور، فهي كتحفز لك وكتبوستي المناعه ديالك. داكور، وحنا في امس الحاجه لهاد المناعه انها تكون نشيطه في الوقت. دونك بالنسبه ل 16 ملغ فهي عباره عن الدوزاج ديالها راه هو هذاك البوشون، دو بوشون اجون، فهما كافيين انهم يحفزوا لك المناعه. والجميل في لافيكوسيانين سي كو كيحرك وكيخلي لا مويل اوسوز او كيما نقولوا المخ ديال العظم انه ينتج لك واحد النوعيه ديال الخلايا. داكور، هاد النوعيه ديال الخلايا فماشي خلايا عاديه كيف ما حنا كنتكلموا عليها نلقاوها في الجلد وكذا، فهي خلايا كتسمى خلايا جذعيه، دي سيلول سوش. هاد لي سيلول سوش فنورمالمون باغ جور الجسم فهو ملي كيكون في واحد نظام غذائي سليم فالجسم بوحدو تقريبا كينتج يوميا 3 المليون ديال لي سيلول سوش. دونك 3 المليون ديال لي سيلول سوش باغ جور في ليطا نورمال، ماشي نورمال التغذيه ديالنا نورمال، يعني صافي عنده تغذيه بيور، عنده الماء مزيان، ما فيهش كلور بزاف، انسي دو سويت، في دي كونديسيون كيعطي 3 مليون سيلول سوش نورمال. داكور، شنو الدور ديال هاد لي سيلول سوش؟ كتنتج لنا لي بلاكيت في الدم، بزاف الادوار، لا ريباراسيون ديال لي زورغان، عندها بزاف ديال العمليات كتقوم بها، لا ريباراسيون حتى ديال لي فيسور اللي كتجي من لي بلاكيت. داكور، دونك بالنسبه لهاد لي سيلول سوش فدور محرك في الجسم. داكور، يوقع فيه خلل كيبان في الجسم. داكور، الوغ شنو الدور ديال لافيكوسيانين؟ لافيكوسيانين سي كو منين انت كتاخذ لافيكوسيانين او ليو دو برودوير 3 مليون في ليطا نورمال بتغذيه ممتازه، داكور، فغراس لافيكوسيانين كيولي الجسم ديالك كيدير برودكسيون ديال 5 مليون سيلول سوش. فهمتوا لا ديفيرونس؟ بريسك لو دوبل. داكور، ديال الانسان عادي. هنا هذا هو ديك الفعاليه اللي كنسمعوا الناس تيقولوا عليها وتيقولوا زعما فريمون كاين فيا هذا المشكل، لو ستريس كذا، مشكل بارانو، مشكل ديال لا كولوباتي، المهم مشاكل صحيه، لا فاتيغ، لو ستريس. واللائحه فهي طويله، كنلقاو الناس كيعطيونا شهادات تيقول لك هذا المشروب هذا عجيب جدا، هذا لافيكوسيانين عجيب جدا، انسي دو سويت. دونك هاد الشهادات كامله جايه غير من هذا السول سوكري اللي هنا قلت لكم، هي ان لي سيلول سوش كيتنتجوا بواحد الطريقه كبيره، وبالتالي كتعاون الجسم انه يحارب حتى الخلايا السرطانيه. داكور، دونك هذه هي الفعاليه ديال هذا منتوج رائع، ما خصوش يخطا حتى شي منزل، وخصو يبقى معكم يوميا، وخصوصا في الظروف فبجانب التغذيه. فانا غنتكلم على منتوجات اخرى غتفهموا بان فريمون غير خصكم لو ناتور لو فو. داكور، باش نخلي الحق ديال لي زوطخ برودوي ونعطيو الحق حتى. دونك هنا غنتكلموا على واحد النوع اخر اللي لي زاسيد غرا انساتوري ولا الاوميغا 3 كما نسميوه. دونك الاوميغا 3 نورمالمون حنا كنلقاوها في الزيت ديال البيض، كنلقاوها في زيت العود، كنلقاوها باردون في اللوز، في الكركاع. داكور، دونك هاد الاوميغا 3 اللي عندنا هنا هي اوميغا 3 حيواني. داكور، منين كتجينا من لي كريل اللي هما سو فورم دو ميكرو كروفيت اللي كيعيشوا في المياه البارده في القطب الشمالي او الجنوبي. داكور، هي معروفه بان غنيه بالفوسفور الليبيد،
المركب ديال ستاكزونتين حتى هو موجود فيها لا فيتامين دي. حنا كنعرفوا لا فيتامين دي شنو الدور ديالو. فيتامين دي فهو اللي مهم بزاف وكيحتاجوه سورتو النساء اللي كيديباسيو دي 40 طون. داكور دونك كيساعد بزاف في لي نورون اللي كاينين في الدماغ انهم يكونوا مزيان. سافير هاد الاوميغا 3 اللي هو كاين في الناتورا كاين. فكاع داكشي اللي انت كتحتاجو في الكومونيكاسيون وفي السيستم ديال لا ديفونس ديالك انه يكون فيجيلون. داكور فغتلقاه في الكومبوزون في الكومبليمون اليمونتير ديال الناتورا. هنا غننتقلوا لواحد سكون ابل لو كوركومين او الخرقوم بالدارجه اللي حنا كنعرفوه في الكوزين. هذا الخرقوم اللي كتطابي لو نون ديال الكوركومين ولا الكوركوما في جوجل فكيعطيك لونتي انفلاماتوار نيميرو 1 في لا ناتور. يعني الا كنتي بغيتي شي حاجه اللي مضاده للالتهابات في الجسم ديالك كيفما كان نوعها، بما فيها الالتهابات اللي كتخلفها مثلا الزكام، داكور لا غريب ولا الالتهابات اللي متعلقه بالمفاصل او التهابات حنجريه او اللي بغيتي. داكور فبشكل طبيعي فهاد الخرقوم فعنده واحد ليفي اونتي انفلاماتوار عليها. دونك هنا لا ديفيرونس سي كوا سي كو ان الخرقوم اللي معروف بان فيه دي برينسيپ اكتيف وسط النو ملي كتخلطهم مع الماء فما كيفرزش كلشي. داكور كاين واحد التكنولوجي اللي كتستعملها كزيليس داكور باش كتخرج لنا هادوك لي برينسيپ اكتيف اللي كيحتاجو الجسم باش يعطيه لو ماكسيموم ديال داك ليفي اونتي انفلاماتوار. بهذا المعنى سواء المفاصل سواء التونسيون دونك كيريغولي لا طونسيون les articulaires donc les tensions articulaires حتى هما كيريغليهم. دونك كتكون لا سوبليس في الكارتيلاج ولا داك l'articulation جينيرال ديال الجسم سكي في كاع لي بيان في اللي انت كتقلب عليهم كوتي انتي انفلاماتوار فكتلقاهم في هاد لو جولد ولا هاد البوتاي اللي كاينه على اليمين نشوفوها بشكل اكبر، او لو ناتورال موف اللي هو كيعطيك واحد الكومبليمون اليمونتير اللي فيه اون تقريبا واحد 10 ايام. داكور كتحس فيه بسولاجمون بواحد الشكل كبير جدا. داكور ولو ناتورال فليكس عباره عن واحد الكريم اللي فيه هذا الكوركومين فيه البرينسيپ اكتيف يعني دويت اللي كنديرو ديال الانتي انفلاماتوار ونزيد ليهم ان اوتر برينسيپ اكتيف اكسترن اللي عنده علاقه بالكبريت. داكور اللي هو كيتسمى MSM فوالا MSM سي ماتيير اللي هي سولفونات. داكور دونك اللي كتدخل وسط المفاصل كتعطي السولاج. دونك بالاضافه لهاد ديك البوتاي اللي هي اون جون اللي هو ديال الجولد ناتورال جولد فكنلقاو فيه دو برينسيپ اكتيف اللي مزيودين اللي كيعطيو طو دابسوربسيون في لا سيلول لهاد لي برينسيپ اكتيف ديال الكوركومين. فتزاد عليه لا بيبرين تزاد عليه الكيرسيتين ولا لا كيرسيتين اللي هما سون اون ميم طون دي زونتي اوكسيدون عندهم ليفي انتي اوكسيدون وكيعطيو ليفي بينيتراسيون بشكل اكبر الى التخدم. دونك هادو منتوجات نحاولوا نعرفوكم بها قبل ما ندخلوا للكوتي افير شكون عندكم واحد الفكره ولو اللي لمحه تدقيق او التعمق في هذه المنتوجات فكيكون يوم الخميس. داكور يعني انا كنحاول ما يمكن نعطيكم نظره باش تكون علاقه بينكم وبين المنتوجات علاقه طيبه مبدئيا تكون عندكم رؤيه واضحه. دونك هنا غادي ندوزو لسكون ابل المنتوج اللي هو منقذ. بهذا المعنى انا كنسميه منقذ لانه هو كوتي ماركتينغ فهو كيحيد كما نقولوا لا غريس ابدومينال اللي هي كتشكل مشكل كبير بالنسبه للنساء وبالنسبه للرجال. ولكن انا هنا كنتكلم لكم كوتي فلور انتستينال. فالجسم ديالنا حنايا كيكتسب هذه المملكه ديال البكتيريا في عند الولاده. داكور الولاده ماشي القيصريه، الولاده العاديه. داكور دونك الطفل اللي كيتزاد فكياخذ من عند الام ديالو هذيك المملكه الاولى اللي غتستقر ليه فاش في الجهاز الهضمي او في المصارين ديالو
كما نقولوا باش تكون ليه هذاك لا فلور انتستينال داكور الميكروبيوت انتستينال داكور دونك تما كتبدا تكاثر كتبدا تعيش باش انطلاقا من الحليب اللي هو كتوفروا ليه الام ديالو سي بيان دونك حنا فيو ان لا بيرسون اللي تبدا كبر كيبدا ياكل شي حوايج اللي هي ما داخلاش في الريجيم اليمونتير اللي هو مزيان اللي غادي يفيدو اللي غيعطيه الصحه اللي غادي يحفز ليه المناعه دونك سكيفيه الجهاز الهضمي ديالنا او الامعاء ديالنا هذيك الفلورا انتستينال فهي كتضرب داكور كتبدا تموت داكور انا غنعطيكم رقم واحد اللي كيقتل اللي فعلا تيقتل هاد لا فلورا انتستينال وحتى واحد فينا ما فلت منه داكور هو الماء اللي كيخرج من الروبين داكور فاول تيور ديال لا فلور انتستينال هو الماء اللي كيخرج من الروبين علاش لان فيه واحد نسبه كلور طالعه بزاف والكلور كنعرفوه ملي كيدخل الامعاء فهو كيضرب هذيك لا فلور انتستينال تيقتلها ثاني عامل اللي هو كيضرب هاد لا فلور انتستينال وما تيخليهاش تعيش وتكاثر ودير الدور ديالها باش تحمينا من لي زاتاك فيرال اللي كيدوروا بينا داكور وما كيخليش الفونكسيونمون ديال الامعاء يكون في المستوى المطلوب لان هاد لا فلور انتستينال فهي كتسمى العقل الثاني دوزيام سيرفو عند الانسان فهي عندها بزاف ديال الوظائف كديرها الوغ بالنسبه للعامل الثاني من غير الكلور اللي كيجي في الماء فهو سكون ابل لو لي باستوريزي المبستر داك الحليب اللي كيتخاد من الحانوت داكور ففيه واحد باستوريزاسيون هذاك لافي ديال الباستوريزاسيون ملي كيدوز للامعاء تيقتل لا فلور انتستينال تيخرج عليها داكور دونك احسن حليب ممكن تشربو ماشي الحليب اللي خالي من البسطره نو الحليب الا لقيتي تشرب الحليب البلدي شرب الحليب البلدي داكور لان الحليب اللي هو باستوريزي ف كيقتل لا فلور انتستينال دونك يسوفي انا نقول لكم غير هاد الجوج بلا ما نزيد نصدمكم في الثالث لان الا تكلمت لكم حتى على الطون وعلى السومو داكور فهما كاينين في القاعده ديال لاليمونطاسيون فهما كيضربوا حتى هما لا فلور انتستينال الا ما تخدموش تبريباراو بواحد الطريقه مزيانه داكور دونك هنا ربما الناس اللي هما جداد غيتفاجئوا بهذه المعلومات فممكن تقلبوا عليهم راه تلقاوهم ان شاء الله دونك هاد الكومبليمون اليمونتير اللي هو الناتشورال بيوم فوفرات لنا فيه الشركه هاد لي بيفيدوباكتيري اللي هي واحد لا سيلول واحد لا سوش ديال لي باكتيري اللي هما سان اللي هما صحاح بمعنى باش تفهموا شنو المعنى ديال لي باكتيري اللي هما صحاح دابا بالنسبه للانسان ملي كيكون عنده بالونمون عنده مشاكل في الامعاء عنده مشاكل مثلا اكس في لو كور ديالو فهذيك لا راسين ديال المشاكل اللي كتكون عنده في الجسم ديالو ملي كنجيو نقلبوا كنلقاو الاساس ديالها هما هاد الميكروبيوت داكور الوغ هاد الميكروبيوت بارمي المشاكل اللي كديكلونشيهم كنا مؤخرا تكلمنا على انها كديكلونشي الديابيت داكور الا كان فيها ان ديزيكيليبر الوغ هاد لا سوش اللي جيبها اكزيليس ناتوراليوم فكتعاود لك ليكيليبر داكور ليكيليبر بهذا المعنى وكدار واحد الغولونس ديال هذيك لا فلور انتستينال ديالك يعني كتبدا تشكل واحد لا فلور انتستينال اللي غتعطيك قوه ومناعه في الفيوتشر داكور زياده عليها ف كاين لي فيبر يتزادوا فلي فيبر هما ملي كتاكل انت الطعام داكور كليتي مثلا تغديتي داكور فانت ملي كتغدى كاينين شي حوايج اللي ما كتهضمهمش المعده سون لي فيبر هادوك لي فيبر فين كيتهضموا فهما تيتهضموا من هاد لا فلور انتستينال ملي كيوصلوا هي باش كيعيشوا بها من بين الاشياء اللي كتخليهم كيتكاثروا هاد لي فيبر دونك لي فيبر فهي اللي محتاجه هاد لا سوش اللي محطوطه في الناتورابيوم فمحطوطه ليها باش تعيش داكور والاكثر من هذا الشيء فهي محتاجه واحد سكون ابل ان ديماراج ان كيت دو ديماراج اللي هو ما لقاوش ليها ما احسن من لا سبيرولين اكوارات ديال غزيليس اللي هي
حتى هي كاينه في الساشي. وبالتالي اون فوا كتدخل لو كور فكتبدا الخدمه ديالها من لو بروميير جور، كتبدا تانستالا ابخي 30 جور ابخي 90 جور فكنلقاو ليفي بدا كيبان. الشحمه اللي كان عندك ترسبات ديال الشحم مثلا في لي زابدومينو كتبدا تمشي. دونك كاين بزاف ديال لو شونجمون. حتى كوتي ستريس كيمشي، الناس اللي عندهم مشكل ديابيت كيمشي، انسي دو سويت. دونك انا فيها كثيره ديال هاد الناتورال ان شاء الله قريب يدخل هاد المغرب، و غيكون فرصه لينا فين نسوقوه لمجموعه الناس وننفعوا به الناس. داكوغ. دونك هنا رابيدمون غندوز على هذا البرودوي. هذا البرودوي اللي فكرات فيه شركه اكزيليس بالنسبه للناس اللي هما كيشربوا كافي بحال الشكل ديالي انايا. داكوغ. دونك هنا جمعات الارابيكا اللي هي معروفه بان اللوكو ديالها تيكون حار ورفيع، داكوغ، بلوس لا سبيرولين اتروانات اللي اون فوا باش تعصر في الاسبريسو. فوا كتبريسي هاد الكابسول هذيك، فاول حاجه كتخرج لك من التحت سي لا كولور فيرت اي بلو ديال اسمو ديال لا سبيرولين وديال لا فيكوسيانين اللي كونسونطري منها، بلوس القهوه اللي كتعطيك فوق منهم، سكيفي كتاخذ واحد الكاس اللي هو بلان دونتي اوكسيدون، بلان دو فيتامين دو مينرال انسي. اخر حاجه في لي كومبليمون اليمونتير، لي كومبليمون اليمونتير اللي عندهم علاقه بالحيوانات. داكوغ. اكزيليس فكرات انها توجد الخيول والحيوانات بصفه عامه واحد المكملات غذائيه اللي لا باز ديالها الاسبرين الفيتوسيانين اللي غادا تعاونهم في النشاط اليومي ديالهم، سورتو الحيوانات اللي هي عندها علاقه وطيده بالانسان بحال الكلب، بحال الحصان، بحال القط. داكوغ. دونك سورتو الحصان معنا ناس اللي تبارك الله متخصصين في تربيه الخيول، فعطاتهم نتائج رائعه جدا وكانوا تري ساتيسفي بالنسبه لهذا الجونغ ديال لي كومبليمون اليمونتير. سورتو لي فيتيرينير سون لي بيرسون اللي هما بلوز انتريسي لان كيديروا لا ريكومونداسيون حتى هما ديال لي كومبليمون اليمونتير بالنسبه للكليون ديالهم، سكي في نقدروا نديروا لا بروبوزيسيون ديال هاد لا غام دو برودوي لي فيتيرينير. ندوزو للشق الاخير او الشق الاخير اللي هو عنده علاقه بالهيدراتاسيون بعمليه ترطيب الخلايا. داكوغ. دونك وجدات لينا اكزيليس جوج ديال الابتكارات. الابتكار الاول هو هاد بيو ديناميزور اللي حصل على الميداليه الذهبيه في لا سويس، سو تكنولوجي ديال سويس من لا سويس في انستيتو لوزان جو بونس. تما منين تخدا هذا البروفي او هذا الاكتشاف التشرا خداتو اكزيليس باش ضموا المجموعه ديال لي برودوي اللي عندها. شنو لافونتاج ديال هاد البيوديناميزور؟ لافونتاج نيميرو 1 اللي صافي تكلمت لكم عليه هو لو غران بروبليم اللي كيعانيو كاع الناس اللي هما كتعتمد الشريط دو ما ديالهم على الروبيني، وغيكون لا فلور انتستينال مضروبه عندهم بزاف، هو انه كيمينيميزي هذيك لا شارج وهذيك لا كونتيتي ديال الكلور اللي موجوده في الماء اللي كتهبط. رقم واحد، الا غير هو حبس لي غير الكلور انه ما دارش في الماء، انا بالنسبه ليا راه عتق ليا لا فلور انتستينال. هذا ان افونتاج. افونتاج نيميرو 2 هو ستان افي عنده الماء اللي كيخرج من بعد ما كيتفلتر البيوديناميزور عنده ان افي اونتي اوكسيدون. دونك منين جا هذا ليفي اونتي اوكسيدون فاستنو اللي هو الكالين. هذا لو الكالين فهو الجسم كيحتاجو باش يعدل الحامضيه الجسم الداخلي ديالو. فيفو انت كتعطيه واحد الماء اللي هو الكالين داكور بيوديناميزي صافي حي، فالجسم كتوفر عليه واحد العمليه مهمه، وكيقول لك الجسم اللي هو فيه الحامضيه كبيره طالعه بزاف فهو مرتع للامراض. هذا المعنى. وباش كنقدروا مثلا نديروا لاسيديتي نطلعوها، فابسط شيء نقدر نقول لكم واحد من المسببات المباشره ديال الحمضيه في الجسم هما المشروبات الغازيه. داكور. المشروبات الغازيه فهي كتخرج على الجسم. هذا الوغ هنا هذا البيوديناميزور كما قلنا كيعطينا ماء عادي
عنده لي انتي اوكسيدون بلوس انه لي موليكول ديال الماء ملي كيهبطوا لينا من الروبيني كيهبطوا ميتين صافي بواحد لا فورمول اللي هي ماشي حيه 20 موليكول 16 موليكول. الوغ ملي كتدخل المعده خص المعده دير واحد العمليه اخرى كيميائيه باش تفرق هذوك لي موليكول ديال الماء، هذوك الجزيئات ديال الماء تفرقهم يوليو 5 أو 6 باش يلاه كيتقدر الخليه تنفسهم ديك الجسم. كيف فيه هذه العمليه فكتعفى منها المعده بسبب هذا البيوديناميزم. دونك منافع هي كثيره وعجيبه جدا. لو سكري ديال البيوديناميزم هو الفلتر اللي عندنا في اليسار فيه 7 طبقات ديال تصفيه الماء اللي كتعطيه كاع هاد الصفات اللي حنا تكلمنا عليها. والصفات كثيره صراحه دايز انا بعجاله غير بور فالوريزي بور نوتي هذوك لي ميور بوين اللي نقدروا نتكلموا. هنا لو سيستيم دو دوشات، حنا الا تكلمنا حنا في الاول على البيوديناميزور كعمليه ترطيب الخلايا من الداخل، فكتبقى لينا الجانب الخارجي ديال الجسم. الجانب الخارجي ديال الجسم حتى هو في عمليه الترطيب في شي حوايج اللي هو محتاجهم اللي به غادا تكون السلامه ديال الجلد ديالنا او الشعر ديالنا من الخارج. داكور دونك هاد الدوشات هذه هي فيها دي فيلتر داكور تري سبيسيفيك داكور اللي كيعطيونا دي مينيرو اللي كيخرجوا مع الماء. داكور وتما كاين واحد بالاصفر واحد تيب دو بوا دو سيدر اللي كاين غير في الجابون. داكور كيخرج واحد لو تيب ديال سكون هذوك الزيوت الاساسيه اللي هما اسونسيال، واحد النوع منهم اللي كيعطي واحد البارفان. هذا المعنى واحد ليفي سبا كيتعطى في الماء اللي انت كدوش به. واهم شيء هو انه كينقص تواجد او نسبه تواجد الكلور في الماء اللي انت كدوش به، وبالتالي كتحافظ على الجلد ديالك، كتحافظ على الماء ديالك. سورتو الا عرفنا بان الكلور من احد المسببات المباشره لتساقط الشعر. داكور كاين اللي كيمشي يركز على لي شامبون لي زابري شامبون باش يلقى اون فورمول تناسب مع الشعر ديالك باش ما يتعرضش للتساقط، وبالتالي هاد لا دوشات هي كتحل لنا الاشكال هذا، وبالتالي كنستمتعوا بالفوائد ديالها. فالبواطه اللي فيها هاد الدوشات فمكتوبه عليها لي بروبليم ديال لا بسورياز ولي زيكزيما. داكور فماشي جاو كتبوها غير هكاك كوميرسيال، مي هاد لي تيب دو فيلتر اللي محطوطين فكيخرجوا لك واحد الماء عنده واحد الصفه ديال الدواء. داكور يعني ماشي ماء عادي. انا لدرجه في الصلوات الخمس ديالي وليت كنتوضا به. داكور يعني ماء عادي، ماء رائع جدا بحال كتوضا بواحد الماء خارج من الجبل. هذا داكور حيت الفائده والمعادن اللي هو فيه يعني بزاف، يعني عجيب جدا هاد الدوشات هذه. وخصها تكون في كل دار سيريوزمون، خصها تكون في كل دار. فاي شخص غادي يشري هاد الدوشات غادي يعرف راسو بانه هذا باش بدا كيستمتع بالماء، بدا كيعرف شنو الماء اللي كيغسل به شعره ولا كيغسل به اللحم. انا نكون ساليت لا بريزونطاسيون ديالي كوتي برودوي، لان خديت شويه ديال الوقت باش نعطيكم تفسير على المنتوجات وباش كلشي يكون عنده واحد الرؤيه واضحه على المنتوجات. هنا الكوتي افير غنحاول انني ندخل فيها بشكل مباشر. الا كان عندنا شي تيمونياج، شي شخص بغى يعطينا شي مشاركه من طرفه فمرحبا به. داكور قبل ما ندوز لا بارتي ديال افير ان شاء الله. داكور دونك الا كان شي تيمونياج ما كرهناش، سينو جو باس للكوتي بيزنس. طيب مجرد يرفع اليد ديالو باش كومسا نعطيه الكلمه. سي بون دونك اوكي سي بون. داكور دونك ما كاينش اللي غيعطينا هنا شي تيمونياج جديد.
دونك ندوزو كوتي بيزنس كوتي افير. دونك بالنسبه للاشخاص اللي هما ما حالفهمش الحظ انهم يتبعوا معنا هاد لا بريزونطاسيون، فالانجسترمون كاينه وان شاء الله راه غنبارطاجيها لكم في الجروب، دونك لا بارطاجي مع لي بروسبي اللي كانوا غادي يحضروا ولا اللي ربما لظروف ما قدروش يحضروا معنا. دونك لوبورتونيتي فالدوافع اللي غتخليك تبدا معنا فهي دوافع مختلفه، وسي سور غنلقاو عندك دافع اللي غيخليك تنضم معنا لهاد لوبورتونيتي كزيس. دونك بزاف الناس اللي هما انطلقوا معنا في هذا المشروع باش تكون عندهم يستافدوا من هادشي كامل اللي دوينا عليه، سي دافوار واحد الميور سونتي. بزاف الناس اللي هما بداو معنا لو كونسيبت علاش؟ لان يفي بارتي واحد لاندستري، واحد الصناعه ديال التسويق العلاقاتي، الماركتينغ ريلاسيونيل، اللي هو اصبح كيعرف واحد التطور كبير في العالم، واصبح من الوظائف اللي كتنقذ الناس حاليا في ازمه كورونا من الشوماج، داكور، او من المشاكل ديال انهيار الشركات، داكور. فلقينا حتى اصحاب الشركات حتى هما بداو كيدخلوا معنا تيعتقوا راسهم تيلقاو ريفوني اديسيونيل، ولوبورتونيتي باقا جديده. الحاجه الثالثه فكاينين بزاف الشباب او الناس بصفه عامه او شابات اللي هما كيطمحوا انهم يوصلوا لواحد الحريه ماليه في حياتهم، داكور. الحريه الماليه كيسكو سا سينيفي هذه الحريه الماليه؟ غير باش نفهمكم مزيان شنو هي الحريه الماليه. فاينفو انت كتمشي للريستورون، هذاك مثال، بويسكو مازال ملي كتدخل ريستورون وكتشوف شحال كتسوى هذيك الروسيت ولا هذيك لا دوموند ولا هذيك لا كوموند اللي انت باغي تكونسوميها، فعرف راسك بان لا ليبرتي فينونسيير مازال ما عشتيهاش، داكور. سا مارش. عطيتكم غير مثال بسيط غير باش نبسط، لان لا ماجوريتي ديال الناس فكياكل على قد شحال مديوره، داكور. ماشي تياكل لان غاليه، هو تيقول غالي، هذا غالي، هي غالي، مي قلب على لا فالور نوتريتيف ديالو. كتلقى دي ريستورون اللي غالي بزاف، تتقول بزاف، الوغ كو لا فالور نوتريتيف مديوره تما راه ماشي هي داكشي اللي انت كتحطو في الدار، داكور. سا مارش. دونك هنا غير باش نتكلموا على لا ليبرتي فينونسيير فكاين كتب اللي تكلمات عليهم، فكاينين معنا اشخاص اللي هما خدامين على هذه النقطه بالضبط، داكور. مساله اخرى، فكاينين الناس بداو معنا على قبل باش يحققوا واحد ولا باش ياسسوا لواحد المشروع، داكور، يكونوا هما اللي مالكين، ما يكونوش دي سونطلوي، ما يكونوش خدامين على الناس. دونك بزاف الناس اللي هما ديماراو معنا هذا هو لوبجيكتيف ديالهم. بالنسبه للوبورتونيتي ديال كزيليس فممكن تعطيك بلوس دو طون ليبر. كيفاش؟ لو سكري ديال لو ريزو، يعني تكوين شبكه من الموزعين عندك في المغرب في العالم، فهي بيان سور كتعطيك واحد الاضعاف مضاعفه ديال الوقت الحر. كيفاش؟ فمجرد انك كتكونسونطرا في هاد لافير مده 6 شهور حتى لسنه، فكتبدا تلمس هذه الحريه، داكور، في الوقت. كيفاش؟ انك كتلقى راسك كتخدم في الاسبوع كامل ابوبري واحد 48 اور، ولو ريفونو بارابور هذيك 48 اور كيقدر يساوي الدخل ديالك في العمل ديالك حاليا في الشهر، داكور. دونك هذا سي ان افونتاج دو بلوس، هادشي علاش كنقولوا ديسبوزي دو بلوس دو طون ليبر، داكور. بالتالي ملي كتكون 48 ساعه انت كتخدم فيها كتجيب لك مجهود ديال الشهر كامل، الوغ هنا غيولي عندك بلوس دو طون ليبر دوزو مع وليداتك، مع العائله ديالك، مع الوالدين ديالك، تمشي تحوس ساعه تشوف الدنيا، تهلا في راسك يا سيدي سويت، داكور. دونك هنا بزاف الناس اللي هما داخلين معنا بور لو ديفلوبمون بيرسونيل، يعني سكي في باغيين يديروا تحديات في حياتهم، داكور، ويطوروا الكفاءات ديالهم ويتعلموا كما نقولوا تجارب جديده من عند ناس جداد بعقليه جديده، ويكتشفوا طرق جديده للعيش. تري بيان. دونك هنا هادشي كيدخل في الديفلوبمون بيرسونيل، وهادشي داخل عندنا 100% بويسكو اون في لو كوتشينغ. لا بيرسون ملي كيدخل فما كنخليوش بوحدو غيولي غيوصل لا ليبرتي فينونسيير غير بوحدو، امبوسيبل. دونك كيكون عنده واحد لا بيرسون اللي واعد عليه الفكره، وهذيك لا بيرسون داخل في واحد المجموعه، واحد الفريق اللي هي
عندنا العمل منظم ب7 ايام، فكنديروا له كوتشين، كنديروا دي فورماسيون، فلا بيرسون كتبدا الشخصيه ديالو كتبدا تغذى من هذا التطور، هو اللي كنسميوه الديفلوبمون بيرسونيل. كاين بزاف الناس اللي هما داخلين معنا باش يعطيو يد المساعده لناس اخرين، سواء في كوتي بيزنس سواء في كوتي برودوي. كاين بزاف الناس اللي هما داخلين معنا باش يكتشفوا افاق جديده مع زينس، يتعرفوا على ناس جداد في الإيطالي، في كندا، بارتو في لو موند، يوليو عندكم علاقات مع زينس، سي سور. اي سي لو كان اللي حنا عايشين دابا حاليا. ساسوري اون ميور ريتريت، بالنسبه للناس اللي هما فعلا عندهم ان غران ستريس بالنسبه لا ريتريت، وحاليا فكاين تهديد كبير لهذوك لي زاسيورونس اللي كيبيعوا لا ريتريت، اللي كيبيعوا لو غيف، لان حاليا دابا طلع لا ريتريت حتى 65 سنه. دونك سكي في 65 سنه اذا كنتي كتسنى انت حتى 66 سنه باش غادي تاخذ واحد السالير بلا ما تخدم، يعني تما عاد باش غيولي عندك سكون ابل هذيك المساله ديسبوزي دو بلوس دو طون ليبر. مي مالوغوزمون انت عندك لو طون ليبر، مي تو ني با ليبر، tu es toujours dépend لهاد لا سوسيتي اللي غتعطيك شحال 50% من داكشي اللي كنتي غتشدو. داكور، دونك ما كاين اشكاليه بالنسبه للريتريت. الناس اللي كيقلبوا على حل ليها فاحسن عنوان هو بزيليس، سي بون. دونك لي سان هيريتاج، فبزاف الناس كيفكروا انهم يخليو لوليداتهم شي حاجه اللي غيورثوها، اللي يعتمدوا عليها، ما يحتاجوا حتى شي شخص من بعد منهم. فالمشروع ديال بزيليس بكامله فهو يورث، هذا سي ان افونتاج دو بلوس، يورث من وليداتك، الناس اللي انت غتكتبوا بالسميه ديالو باش يسيروك من بعد عمرين طويل ان شاء الله عز وجل. الوغ بالنسبه للونتربريز زيليس، on continue. Donc بالنسبه لونتربريز زيليس، فالو كونسيبت اللي كنطرحوه على الموزعين اللي داخلين معنا ولا الناس اللي هما جداد، فما عندكش انفستيسمون ثقيله، يعني خصك تحط واحد الانفستيسمون كبيره باش ديماري، ما عندكش لو ريسك فينونسي، ما عندكش لي شارج الخدام، ما مطالبش انك دير ان لوك باش تخدم ني انستون ني دي ديمارش ادمينستراتيف، ما مطلوبش ان يكون عندك شي ديبلوم عالي مثلا في لا بيولوجي ولا ديبلوم في لا ميديسين ولا كومسا شي حاجه اكس، ماشي مطالب ان يكون عندك ديبلوم، اكثر ما يكون عندك لا فولونتي. داكور، جيستيون دو طون، يعني انت اللي كتحكم في الوقت، انت اللي كتحكم في لي ريفوني، فالا بغيتي plus de revenus, ça veut dire plus d'efforts, plus de parrainage, plus de réseau, plus de productivité. ماشي كامل كيعطيك دي revenus illimités، كيعطيك الوقت تتحكم فيه، كيعطيك انك انت كتحكم في الريتم ديال الخدمه. داكور، هادشي كامل تحت ما تيقول لك سي اوبليجي انك دير الريزولتا اكس. داكور، tu as la totalité في لي شوا دي ديسيزيون ديالك، tu es libre. بهذا المعنى انت حر، انت اللي كتقرر في الريزولتا ماشي واحد اخر. دونك لو بلان دو كومبونساسيون بسهوله غنبسطو لكم، فهو بلان متداخل ياك، وفي نفس الوقت تري ريش تري جينيرو، يعني سخي بزاف بهذا المعنى. فانت ملي كتدخل كتلقى واحد الزبناء جداد اللي هما بلا ليتر سي دي كليون جداد ياخذوا لي البرودوي ديالك، من بعد كتعرض نفس الفكره انك انت شنو درتي باش لقيتي دي كليون، تو جينير دي كان، يعني كتربح فلوس وكتربح علاقات وكتربح تهديد جداد، وبديتي كتصاوب المستقبل ديالك اوبورتونيتي اللي هي على بورتي دو تو الموند، كنسميوها فرانشيز اتاي هيومان. داكور، يعني لا فرانشيز حنا كنعرفوها شحال كتسوى الثمن، الوغ انت كتبيع واحد لا فرانشيز اتاي هيومان. كيدخل الشخص كيبدا البيزنس وكيبدا لا فرانشيز ديالو حتى هو كيبيعها بالطريقه ديالو سولون لو بلان دو ريموناسيون اللي هو دايره. دونك هاد العمليه ديال التوسعيه في الشبكه او في الاسواق ديال العلاقات اللي انت كتعرفها سواء من دي ديستريبيوتور ولا من دي كليون، فهي كتخلق لك واحد السوق. داكور، السوق اللي انت كتكون هو مصدر التمويل ديالها من المنتوجات ديال بزينس. داكور، هنا واحد العمليه ديال التقسيم، كاين رقم معاملات ديال الفريق
اليسار، ورقم المعاملات للفريق اليمين مثلا اللي هو بي او ا. داكوغ. دونك بالنسبه للطريقه ديال العلاوات او الارباح كيفاش كتجمع، فعندنا بزاف د الانواع. كاين 8 ديال انواع الربح، فان كاينين 3 منهم. كاين موضوع تما لا مارج كليونتيل اللي كتكون في البيع المباشر. البيع المباشر عندك بوتيك اونلاين، يعني متجر الكتروني مفتوح 7 ايام على 7 ايام، فكتبيعو بالاسم ديالك. داكوغ. عندك 12% من رقم المعاملات اللي كيديرها الفريق الضعيف. داكوغ. هي في المثال تيم بونوس، وغنتكلموا عليها من بعد. وكاين سكون ابل لو ماتشين بونوس اللي هو كيعطيك ربع الارباح. داكوغ. ربع رقم المعاملات اللي كيديرها اي شخص كيربح لو تيم بونوس. داكوغ. اللي كيربح ديك النسبه ديال 12% في الاسبوع. الوغ هنا للتوضيح كيفاش يمكن انني ننطلق مع المشروع الكزيليس. دونك هنا عندك اختيار، سواء انك تخلص لا ليسونس ديال العام. داكوغ. لا ليسونس فين كتعطيك 320 درهم. داكوغ. كتعطيك اكسي للباك اوفيس، كتعطيك اكسي لذاك المتجر الالكتروني. داكوغ. وكتاخذ بالثمن باش حنا كناخذوا لي ديستريبيوتور. الا ما عجباتكش الفكره، لان سي سور الا كنتي باغي دير بلوس دو طون ليبر فهي ما غتعجبكش الفكره، لان الفكره بالنسبه للناس اللي هما باغي غير يبيع با انترنت. سي تو يكونسون. دونك هنا لا مارج كليونتيل هي تكلمت لكم عليها، كتوصل بعض المرات حتى ل 50%. فكتجي العمليه ديال ان لا بيرسون ما باغيش غير ياخذ لا ليسونس، فهو باغي ياخذ واحد ان باك المينيموم ديالو سي 2000 درهم. هاد الباك هذا كيعطيو فيه واحد المنتوجات، وكيعطيوك هذيك لا ليسونس اللي انت 320 درهم كتكون اوفيرت غراتويتمون. شنو لافونتاج دو بلوس؟ لافونتاج دو بلوس سي كو كيتكريا لك واحد لا فرانشيز كون ابل ان لين دو باريناج. هاد لو لين دو باريناج كتعطيك احقيه انك تبيع المشروع بزيليس، او فكره ديال المشروع بزيليس اللي هي اتاي هيومان. داكوغ. سولون لو كونسيبت ديال اللي دايراه او البلان دو ريمونيراسيون اللي دايراه زيليس اللي حنا غنتكلموا عليه دابا حاليا. كاين مجموعه الباقات، كاين 2010 4000 درهم و 8000 درهم. غالبيه العظمى هما كيدخلوا الباك ديال 2000 درهم، لان كيعطيك ليسونسيال اللي غديماري به. دونك هنا كاين نسبه الارباح. قبل ما ندوز لو تيم بونس كاين سكون ابل لو فورتي بونس. فورتي بونس فهي عمليه ربحيه كطرا ما بينك وبين الشخص اللي تحت ضمنتيه والشخص اللي هو كيجي من بعد منه. داكوغ. يعني هذا الشخص مثلا انا تسجلت اكس، هاد اكس خدا الباك اللي هو 125 بي في اللي هو ديال 2000 درهم، انا كناخذ 20% من هذوك 125 بي في، تقريبا واحد 25 اورو. داكوغ. هاد الشخص هذا ملي كيدخل واحد لا بيرسون اللي هو زاد في ظرف ديال 40 يوم، الا فات 40 يوم ودخل داك الشخص، فانا ما كيكونش داخل ليا داك الشخص هذا الفورتي بونس. الا دخلو قبل من ديك 40 يوم ما تسالي، داكوغ، اللي ديمار هذاك السيد اللي انا دخلتو اكس، فكناخذ 10% من ديك 125 بي في اللي دارها الاخر اللي دخل معاه، بوبخي كتكون واحد 12 اورو ونص. وبشكل غير محدود في نوعيه الناس اللي انت غتدخل. لو تيم بونوس فهي العمليه اللي كتخلص فيها عن رقم المعاملات اللي كيديرها الرقم الفريق الضعيف ديالك. داكوغ. في الاسبوع، يعني حنا كنتخلصوا بشكل اسبوعي. دونك هاد التيم بونوس وهاد الفورتي بونوس كيدوزو لينا، وحتى هاد لا مارج كليونتيل اللي كنسوقوا بها المنتوجات، فثلاثه لي 3 بونوس فهما كيدوزو لينا حنا بشكل اسبوعي. داكوغ. هنا غندوزو لي بونوس اللي هما كيدوزو بشكل شهري، يعني حتى لا فان د لا بيريود كاليفيكاسيون. عندنا لو رانكين بونوس. لو رانكين بونوس هو واحد قيمه التعاملات اللي كيديرها الفريق ديالك الضعيف في الشهر. الا انت وصلتي ل 400 بي في فكتاخذ 50 اورو. الا وصلتي في الجهه الضعيفه، الا وصلتي ل 1250 بي في مع الفريق الضعيف فكتاخذ 125 اورو كبريم.
داكور ديال الكراد ديال رانكين بونوس. وصلتي سفير 450 انسي دو سويت حتى كراون امباسادور اللي فيها 5000 اورو. وهذا البريم اللي زوين فيه سي كو كتاخذو كل شهر داكور، يعني كل شهر كتحقق فيه مع الفريق الضعيف ديالك واحد رقم المعاملات اللي كاين في الطابلو، فكيعطيك اوتوماتيكون هذيك البونوس المقابل. هنا غندوزو لواحد النوع اخر ديال الربح اللي كيدوز في الشهر مره في الشهر. هذا لو ماتشين بونوس كيبدا من روبي. دونك روبي من فوا كتوصل رقم معاملات مع الفريق الضعيف ديالك ل 10000 نقطه، فانت كتولي سميتك روبي. في هذاك الشهر فكيكون عندك ربح في التيم بونوس اللي كيتخاد كل اسبوع داكور. الفريق ديالك من لي بونوس اللي كتاخذ كل اسبوع كتاخذ عليه 25% من الجيل الاول، 20% من الجيل الثاني، 15% من الجيل الثالث. وانت ما حدك كطلع وصلتي الامرود كتوصل للجيل الرابع، وصلتي للديامون كتوصل للجيل الخامس، حتى كتولي واصل حتى للجيل السابع في الارباح. بالتالي كتكون ارباح كبيره وكبيره جدا داكور. دونك المارشين بونوس انا عارف لا فورس ديالو، يعني كيخلي لك ارباح جد مهمه. هنا لو كار بونوس، هذا لو كار بونوس فكتقول لك الا وصلتي ان الفريق الضعيف ديالك وصل ل 10000 نقطه كل شهر لمده 3 شهور متابعه، فكيولي عندك حق انك تدخل في سكون ابل لو كار بونوس. هذا كيدوز لك حتى هو مره في الشهر كل شهر. يعني وصلتي روبي درتيها في الشهر الرابع فكتاخذ 600 اورو ديال كاربونوس ماشي بريم دو رانك. وصلتي امرود كتاخذ 800 اورو، وهذا الشيء افي، يعني كيولي غير اون فوا تضرب روبي كتلاح لك ديك 600 اورو ديال الكاربونوس. فوالا دونك هنا كنشوفوا لا جينيروزيتي ديال بلون ريميراسيون ديال اكزيليس. لا ندوزو للكوتي فواياج ديال الليدرشيب، فهو فواياج في نفس الوقت دايما بونوس داكور. شنو الكونديسيون؟ الكونديسيون هو انك كتوصل او مينيموم امرود، فهو رقم معاملات اللي كيوصل 25000 نقطه للفريق الضعيف داكور، ولو مره في العام. مره واحده في العام كتعطيك النقطه 1 بوان، هذيك 1 بوان كتعطيك الحق تدخل في 1% من الارباح اللي كديرها شركه اكزيليس في العام كامل داكور. يعني الا كانت الارباح ديالها 100 مليون دولار وكنتي داخل باغ اكزومبل نقولوا انت اللي طلعتي في ذاك العام مثلا انت واحد 20 واحد داكور، هاد 20 واحد نقولوا نفترضوا ان 9 منهم داروا 2 نقاط يعني تكاليفياو ديامون ديال ديامون، و10 الاخرين مثلا كلهم ولاو بحال حتى هما امرود. صافي دير كوا صافي دير بان البار ديالك مع هاد 20 واحد في ديك 100 مليون دولار كيولي هو ديك 1 بوان، كيولي البورسونتاج ديالك من المجموع ديال لي بوان اللي تجمعوا على قبل داك البار داكور. وبالتالي هذاك الشيك الله اللي كيعلم داكور شحال تربح فيه، هي كتكون ارقام خياليه، يعني انت ورزقك داك العام داكور. دونك هادو سون دي زافونتاج دو بلوس. فملي كتبداو الرحله ديالكم مع زيريس في البونوس فديروا عينيكم على هاد دايموند بونوس، شي حاجه انكرويبل. هادشي علاش كنخدموا في العالم. سي بون دونك مانو غادي نكون ساليت، غادي نقول لكم شكرا بزاف لكم على المتابعه. وبالنسبه للناس اللي هما عرضوهم الاصدقاء ديالهم فمعنيهم الا انهم يتواصلوا معهم بوغ افوار لي انفورماسيون باش يديروا لو ديماراج ديالهم. وتنشكركم مره اخرى. لونجيسترمون ديال هاد لا بريزونطاسيون حطها لكم في الجروب، بالنسبه للناس اللي ما توفقوش انهم يوصلوا يحضروا معنا فيها فممكن يعاودوا على خاطرهم. تبارك الله عليكم، أمسية سعيدة للجميع.